السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الاحوال طيبه؟ كلشي بخير؟ كي دايرين مع الصحه؟ الامور لاباس؟ كما قالوا 5 آه المهم درت واحد بسطيله ديال الحوت وقلت نشاركها معكم. كما العاده دائما ما كنخبي عليكم والو. اللي كنديرو في داري هذه واحد بسطيله عائليه. فقلت نشاركها معكم. مهم عندي كل شيء. مهم هاد فواكه البحر، ما غنقولش لكم شنو. المهم بسطيله نتوما عارفين شنو فيها. باش ما نقولش هذه. المهم كلشي راه باين في الصوره. المهم هي فيها بزاف يعني انواع كثيره، وفيها بزاف يعني الاشكال وهذا، اشكال والوان كما كيقولوا. على بركه الله. المهم خليكم تشوفوا مع الصوره. راه كما ديما كنقول لكم راه كلشي كاين في الصوره. المهم نخليكم مع التوابل. عندي هنا واحد 6 ديال الريوسه ديال الثومه. عندي الحامض مصير هذا مرقد. القزبر معدنوس. عندي بزار. عندي الكمون. عندي الهريسه وورقه سيدنا موسى وشويه الملحه والتحميره. وعندي هذاك الزيت اللي انا دايره فيه شويه ديال التحميره وخليته. ملي كتخلطوه تخليوه هذا، تبقاو تهزوا داك الزيت باش انا كنورق البسطيله ديالي. آه ما كنستعملش الزبده. وهذا الحامض ان شاء الله راني مرقداه، كنرقدو في زيت العود وراه كيجي زوين. هذه الشعريه الفيرميسيل اللي كناخذ الرقيقه. فيها انواع. فالنوع اللي كناخذ انا داك اللي فيه الفروج هذاك زوين، مصور فيه واحد الفروج. طريقه الحامض ان شاء الله غادي نقدر نرافقها مع نقدمها معكم. غادي ان شاء الله على بركه الله نبداو نخلطوا هاد التوابل. نديرو كاع العناصر هاد التوابل كلها، سمحوا لي. كلها غادي نحطها: الكمون، البزار، التحميره، الملحه. والملحه ما نكثروش لان كيكون حامض شويه كتجي. مهم مع الحار حتى هو مالح، اللي هي الهريسه. والورقه ديالنا راه كناخذ ديال البخار، كناخذها من عند واحد السطور ديال المغاربه. ندير الثومه. المهم هذه الحشوه ديال البسطيله. وكما قلت لكم هاد الحشوه ان شاء الله اللي غادي نخلطوها نقدروا نديروها في البريوات، نقدروا نديروها في هذا نعمروا بها بسطيلات صغيورين. هذه بسطيله حنا درناها عائليه فقلت نشاركها معكم. كما العاده كنشارك معكم اي حاجه اللي انا كنطيب في داري. كنشاركها معكم. غادي ندير واحد شويه ديال زيت العود. دائما انا كنعتمد دائما، ماشي دائما ولكن في البسطيله كندير زيت العود، ما تنديرش الزبده. باش كنشحر الحوت وهذا كنشحرو بزيت العود شويه، غير شويه، ما نكترش تاني بزاف. ما هذا مهم. اي هذا كنشحر بالحوت ديالي كامل بزيت العود. كنعصر واحد الحامضه. المهم هادي تحبها. المهم هاد الثومه. وغادي نزيد هذاك النص الاخر. المهم انا عندي في البسطيله كيبغيو كيموتوا على انها تكون فيها مذاق الحامض، كيبغيوها. غادي ناخذ هذا الحامض ديالي، غادي نقطعو طريفات رقاق باش هذا، ونحيد ليه العظم.
سمحوا لي في الحامض. حتى بالنسبة بزاف كما قلت لكم فيها أنواع، كاين اللي كيدير الزيتون، كاين اللي كيدير بزاف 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 د الأنواع يعني كيديروهم في البسطيلة. ديال البسطيلة أنا هذا هو المهم. درتها سواء في داري سواء الناس سواء هذا كتعجبهم. هاد الطريقة ديالي كتعجبهم تكون لذيذة وزوينة. المهم أنا ما عمرني ما غيرتها، دائما كندير هاد الطريقة ديالي اللي كنستعمل في البسطيلة. بالنسبة للقزبر والمعدنوس من الأحسن يكون فريش. حتى داك ديال الفريغو ما تيجيش زوين صراحة. ملي كيكون عندنا القزبر في الفريغو ما تيعطيش واحد الطعم زوين هذا في لاصوص ديال البسطيلة. المهم غادي نقطع كلشي هذاك الحوت وهذا، ونقطع واحد الطويل هذاك الكخاب وهاد الهبرة. غادي ندير هاد الكلامار انني غادي نسوطيه بلا ما نسلقو بلا حتى شي حاجه. غندير شويه البزار شويه الملحه ورقه سيدنا موسى، وغادي نشحرو واحد شويه منين يطيب. صافي غادي نحطو. بالنسبه للحوت ديال الهبره غادي نخليه في الكسكاس يتبخر واحد مع شويه الحامض وهاد ورقه سيدنا موسى شويه البزار مليحه كيما هذا، ونديرو يتبخر واحد 5 دقائق. وغادي نعاود نسوطيه بزيت العود حتى هو. ما غادي ندير ليه نسوطيه شويه غير واحد، نقلبو هكا في داك شويه ديال الزيت وصافي باش ما يتفرتش لينا منين نكونوا. المهم درت لاصوص ديالي ان باش يتشحر في زيت العود. غادي نسوطي نطيب هاد غير شويه ماشي هو ديجا غادي ان شاء الله يطيب، غير كنشحر الثومه والربيع وهاد التوابل اللي انا درتهم في الاول. غادي نزيد عليهم داك الحامض وغادي نشحرو حتى هويا مع التوابل ديالنا. غادي نزيد واحد شويه الربيع كان بقى عندي. غادي نخليوها تشحر شي شويه. غادي نبدا نحط ندير الحوت. غادي ندير كلشي وغادي نخلطو باش تدخل ليه الشرموله، باش يشرب هاد الشرموله ديالو. بعد ما الشعريه ديالنا انا ما درتش زعما ما سلقت لا حوت لا والو باش ناخد. المهم غادي ندير هاد الصويا، واحد المعلقه كبيره ديال الصويا. بالنسبه للشعريه انا درت ضامه ديال الحوت في الماء وهذا. درت الماء يطيب ودرتها في درتها في الماء طيب. خليتها واحد دقيقة ولا جوج وقطعتها بالمقص. المهم صفيتها. المهم كنخلط هاد الخليط كنجمع بشوية بشوية باش يدخلوا فيه العطرية، يعني يدخل فيه لاصوص. كنخليها باش تنشف، باش حتى اذا خدمناها بسطيلة مع في الورقة ما تقطعش لينا الورقة، ما يبقاش فيها الماء ديال المهم الماء د الحوت ولا شي حاجة ولا هذا.
ونعمل زيت شوية ديال زيت العود. المهم انا كيعجبني البنة ديال زيت العود في البسطيلة. حتى الزبدة كتجي مزيانة، غير هي يستحسن اننا زيت العود زوين وهذا، وكتجي بنينة بالزيت العود ما نقولش لكم. المهم زدت هاد شوية ديال ورق الغار. المهم كانوا غير حطيتهم كيطلقوا تما ديك البنة ديالهم. نزيدو هاد الشعرية ديالنا اللي درناها في الماء طيب كما قلت لكم، وواحد ماجي ديال الحوت، لان انا ما سلقتش الحوت كاع نهائيا. المهم كنحاول انني كنخلط بشويه بشويه باش ما تهرش لينا ديك الهبره ديالنا، ما تقطعش ديال الحوت. وتا هي كندخل ليها داك بعد ما نديرو الفرماج من نوع موزاريلا. ناخد واحد لافورشيت باش نحرك بشويه بشويه باش ما تجانس لينا العناصر. وناخد هاد الكروفيت اللي باش نزينو بيه البسطيله ديالنا. غادي نشحرو بشويه ديال زيت العود، صافي شويه الملحه وبزيره باش نزوقو بيه البسطيله ديالنا. المهم غادي ندهن هاد الصني ديال النحاس، هو اللي غادي نطيب فيه انا البسطيله ديالي. ندير هاد الورقه دهنتها بداك الزيت اللي قلت لكم فيه التحميره، وغادي ندير هاد الورقه ديالي باش نقاد هاد البسطيله ديالنا. المهم وانا كندهن الورقه ديالي باش المهم ندير هاد الحشوه، ندير الفرماج مزوقه بالشكل اللي بغينا. صبحت المهم البسطيله ديالنا صبحت موجوده. غادي ان شاء الله ندخلها للفران بعد ما كان الفران سخون على درجة الحرارة اللي بغينا، اللي على حسب الفرن ديالنا. المهم بالنسبة للناس اللي يدخلوا عندي جداد يتابوناو ويضربوا الجرس باش ديما يطلع لهم جديد. وشكرا.